السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليلى عبد اللطيف ستصدمك حرفيا بهذه التوقعات. هروب جماعي من هذه الدول. أهلا ومرحبا بكم في حلقة توقعات جديدة ومثيرة لسيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف. بس في البداية ما ننساش نعمل اشتراك في القناة ونفعل الجرس عشان يوصلنا كل الجديد. هذه الحلقة تصدمك حرفيا، توقعتها سيدة التوقعات اللبنانية. الحلقة مليئة بالأحداث الصادمة والتطورات الخطيرة التي قد يشهدها العالم خلال المرحلة المقبلة، والتي قد تطال دولا كبرى واقتصادات قوية وشعوبا عديدة حول العالم. في أولى توقعات عالمة الفلك ليلى عبد اللطيف تقول بأن العالم قد يقف خلال الفترة القادمة أمام أزمة طاقة عالمية غير مسبوقة، نتيجة لتصاعد التوترات والحروب في المنطقة، وخصوصا في منطقة الخليج، وهي المنطقة التي قالت عنها ليلى عبد اللطيف تعتمد عليها جزء كبير من العالم في إمدادات النفط والطاقة. وقالت بأنني أرى بوادر أزمة كبيرة تبدأ بالظهور في بعض الدول البعيدة عن منطقة الصراع، ولكنها تعتمد بشكل كبير على النفط القادم من الخليج، وقد تشهد حالة من القلق والارتباك داخل بعض الحكومات بسبب تراجع مخزون الطاقة لديها. ومن بين هذه الدول أرى دولة أستراليا تظهر تحذيرات من تراجع مخزون الوقود لديها بشكل كبير، يدفع السلطات إلى اتخاذ إجراءات طارئة إذا استمرت هذه الأزمة لفترة طويلة بهذا الأمر. وقالت ليلى عبد اللطيف: أرى دولا صناعية كبرى في شرق آسيا تعيش حالة من الترقب والخوف من تعطيل إمدادات الطاقة. من بين هذه الدول اليابان وكوريا الجنوبية، لأن هذه الدول تعتمد بشكل كبير على النفط القادم من الخليج، والذي يمر عبر مضيق هرمز المائي شديد الحساسية. قالت بأنني أرى هذا المضيق يتحول إلى محور صراع وتوتر عالمي خلال الفترة المقبلة. قالت بأن أي اضطرابات وأي اضطراب في حركة الملاحة فيه قد يؤدي إلى ارتفاع كبير في أسعار النفط والطاقة حول العالم، وهو ما يجري بالفعل حاليا الآن. وقالت قد نشهد أزمة اقتصادية تضرب عددا من الدول الصناعية الكبرى خلال المرحلة المقبلة. قالت بأن التصعيد بين إيران وبين بعض القوى الدولية قد يستمر لفترة أطول مما يتوقعه الكثيرون، مما يزيد من حالة التوتر وعدم الاستقرار في المنطقة. ومن جهة أخرى ترى ليلى عبد اللطيف أن الضغوط الأساسية والعسكرية قد تزداد على الإدارة الأمريكية يوما بعد يوم، وخاصة على الرئيس ترامب، حيث قالت قد نشهد مواقف وتصريحات حادة وتوترات كبيرة في بعض الدول خلال الفترة القادمة. حيث قالت أيضا: أرى أن منطقة الخليج قد تشهد حالة من القلق والتوتر الكبير، لأن معظم حركة التجارة والطاقة تمر عبر مضيق هرمز، وكذلك عبر البحر الأحمر، وأي اضطراب في هذه الطرق البحرية قد يؤثر على إمدادات الغذاء والطاقة في عدد كبير من دول العالم. ومن توقعات ليلى عبد اللطيف أيضا قالت أن العالم قد يشهد ارتفاعا غير مسبوقا في أسعار النفط والغاز والمواد الغذائية كما هو يحدث الآن خلال الفترة القادمة، وقد تعاني بعض الدول من نقص في بعض السلع الأساسية إذا استمرت الأزمات لفترة طويلة. وقالت أيضا إن هذه الأحداث قد تدفع عددا كبيرا من الدول إلى الضغط سياسيا من أجل إنهاء الصراعات بسرعة، خوفا من تحول الأزمة إلى أزمة طاقة وغذاء عالمية قد تهدد الاقتصاد العالمي. وقالت أيضا: أرى أن العالم قد يعيش فترة من القلق والتوتر، حيث تتزايد التحذيرات من أزمة اقتصادية قد تمتد آثارها إلى عدة قارات، وقد نشهد إجراءات طارئة في بعض الدول للحفاظ على استقرار الأسواق. من توقعات ليلى عبد اللطيف أيضا تقول بأن المرحلة المقبلة قد تحمل الكثير من المفاجآت غير المتوقعة. قد نشهد تغييرات كبيرة في موازين الطاقة والاقتصاد في العالم، وقد تتحول بعض المناطق إلى بؤر صراع بسبب التنافس على الطاقة والموارد. لذلك قالت إن العالم يقف اليوم أمام مفترق طرق خطير، وأن الأشهر القادمة تكشف أحداثا قد تغير ملامح النظام الاقتصادي والسياسي في العالم. كما أضافت سيدة التوقعات ليلى عبد اللطيف في تنبؤاتها للمرحلة المقبلة، قالت: أنني أرى تصعيدا عسكريا جديدا في منطقة الخليج،
أرى أن التوتر القائم اليوم بين الولايات المتحدة وإيران لن يتوقف عند حد التصريحات أو المناوشات السياسية فقط، بل قد يتطور إلى أحداث عسكرية مفاجئة قد تشعل المنطقة لفترة من الزمن. قالت: أرى تحركات عسكرية غير مسبوقة في مياه الخليج. سوف نسمع عن انتشار واسع للسفن الحربية والأساطيل العسكرية في الخليج العربي ومضيق هرمز، وسيعيش العالم حالة من الترقب والخوف من احتمال توسع هذا الصراع. كما قالت: أرى أن بعض القواعد العسكرية في المنطقة قد تدخل حالة استنفار قصوى. سنسمع عن وصول تعزيزات عسكرية إضافية إلى المنطقة في مشهد يوحي بأن العالم قد يقف على حافة مواجهة خطيرة. وأضافت أيضا قائلة: أرى أن بعض الدول الخليجية قد تعيش حالة من القلق الشديد بسبب قربها من دائرة الصراع. قد نسمع عن إجراءات أمنية واحترازية كبيرة في عدد من هذه الدول خوفا من امتداد التوترات إلى أراضيها. كما قالت: أرى أن إسرائيل ستكون حاضرة بقوة في قلب الحدث. سنسمع عن تهديدات متبادلة، تصريحات نارية قد تزيد من تعقيد المشهد في المنطقة. من ضمن توقعاتها ليلى عبد اللطيف قالت: أرى أن أسعار النفط والطاقة قد تشهد قفزات كبيرة وكبيرة ومفاجئة في الأسواق العالمية. قد تعيش بعض الدول الصناعية أزمة حقيقية في تأمين احتياجاتها من الوقود، الأمر الذي قد يؤدي إلى اضطرابات اقتصادية في عدد من الدول. كما قالت أيضا أن في بعض الممرات البحرية الحساسة قد تتعرض لتهديدات أو توترات مفاجئة. سنشاهد عبر وسائل الإعلام أخبار عن تعطل أو اضطراب في حركة الملاحة في بعض المناطق البحرية المهمة. أضافت: أنني أرى أن العالم قد يشهد محاولات دبلوماسية مكثفة لاحتواء هذه الأزمات، وسنسمع عن وساطات وتحركات سياسية بين عدة دول من أجل منع اندلاع حرب واسعة في المنطقة. لكنها قالت في المقابل: أنني أرى أن الطريق إلى التهدئة لن يكون سهلا، وأن التوتر سيبقى قائما لفترة مع استمرار التهديدات والتصريحات القوية بين الأطراف المختلفة. كما أشارت في توقعاتها إلى احتمال وقوع أحداث أمنية مفاجئة قد تشعل العالم، وقد نسمع عن عمليات استهداف وهجمات غامضة قد تزيد من تعقيد الوضع السياسي والعسكري في المنطقة. قالت عنها: أرى أن الأشهر القادمة قد تحمل أحداثا غير متوقعة، وقد تشهد تغييرات في التحالفات السياسية والعسكرية في المنطقة. في النهاية أشكركم، تحياتي لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.